منطقة آمنة في شمال شرق سوريا لا تواجد لوحدات حماية الشعب الكردية فيها، هو التفاهم الجديد بين واشنطن وأنقرة وفق ما كشف عنه المبعوث الأمريكي إلى سوريا جيمس جيفري. لم يبين جيفري في تصريحاته طبيعة تلك المنطقة ومصير الوحدات في المناطق الواقعة خارج المنطقة الآمنة. تأتي تصريحات جيفري مع انتهاء تنظيم الدولة في شرق الفرات، تصريحات لم تعلق عليها قوات سوريا الديمقراطية بعد، إلا أنها قطعت الطريق عليها إن فكرت باللجوء إلى النظام لمنع دخول الأتراك إلى المنطقة. جيفري الذي قام في الآونة الأخيرة بجولة كان لتركيا النصيب الأكبر فيها، يبدو أنه اتفق مع أنقرة ولو بشكل مبدئي على منطقة شرق الفرات ما بعد تنظيم الدولة. إذن انسحاب مؤكد للقوات الأمريكية من سوريا ومنطقة آمنة بملامحها الأولية قد تكون نقطة اتفاق جديد بين الولايات المتحدة الأمريكية وتركيا، فهل تقبل أنقرة ما قدمته واشنطن أم أن ذلك لا يضمن أمن أنقرة القومي بشكل كامل؟